السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول ما تدخل في عالم رياكت هتسمع دايما إن ميزتها الأساسية هي الفيرتشوال دوم، وإنه هو السر الحقيقي وراء السرعة والأداء العالي. بس السؤال هنا، هل فعلا الفيرتشوال دوم هو السبب الرئيسي لسرعة رياكت، ولا هو مجرد أداة لإدارة التغيرات الذكية والسر الحقيقي في مكان تاني خالص؟ في الفيديو ده، وهو تاني فيديو في سلسلتنا، هنفهم الحقيقة التقنية وراء الفيرتشوال دوم وكيف رياكت بيتعامل مع الدوم الحقيقي علشان يوصل للأداء ده. ركز معايا وخلينا ندخل في التفاصيل. علشان نجاوب السؤال ده صح لازم نرجع للشكل البدائي الاول. ايه هو الريال دوم؟ زي ما واضح قدامنا، الريال دوم عباره عن تري المتصفح بيرسمها او بيعمل لها ريندرنج بناء على كود ال HTML بتاعه. المشكله الحقيقيه مش في التري نفسها، المشكله في التغير اول ما تعدل على اي عنصر زي عنصر ال LI. المتصفح بيضطر يعمل عمليه مش سهله اسمها ري اوت وبند، واللي معناها انه بيحسب اماكن العنصر من جديد ويرسم الصفحه تاني. وتخيل لو التطبيق بتاعك بيكون فيه الاف التغيرات، العمليه دي بتكون مكلفه جدا على اداء المتصفح. وهنا بقى بتظهر المشكله الحقيقيه، التكلفة التراكمية أو ما يسمى الكوست. لو التعديل في الدوم بيحصل بشكل مباشر مستمر، كل تغير بسيط بيعادل عملية كاملة في اللي اوت والبين. زي ما انت شايف في الرسم البياني، مع مرور الوقت كل ما يزيد عدد التعديلات المتصفح بيضطر يعمل شغل أكتر بكتير. التعديلات المباشرة دي بتتراكم ورا بعضها، وده اللي بيخلي المتصفح يتقل، الأداء ينخفض جدا، المستخدم يحس بليك في الصفحة. وده بالضبط اللي خلاهم يفكروا في حل ذكي يمنع النزيف ده في الأداء. وهنا بيجي دور الحل الذكي، الفيرتشوال دوم. ببساطة شديدة، بدل ما رياكت يروح يتناقش مع المتصفح والريال دوم مع كل تغير، بيعمل نسخة طبق الأصل من الويب سايت، بس النسخة دي بتكون موجودة في الذاكرة بس. زي ما انت شايف في الكود اللي على اليمين، الفيرتشوال دوم مش أكتر من مجرد جافا سكريبت اوبجكت بسيط جدا بيوصف العناصر بخصائصها. وعشان هو مجرد كائن جافا سكريبت عادي في الذاكرة، إنشاؤه في الذاكرة أرخص بكتير، وتدميره ما بيكلفش المتصفح اي مجهود تقيل. بس السؤال المهم، رياكت بيعمل ايه بالنسخه الخفيفه دي؟ بعد ما بقاش عندنا نسخه خفيفه في الذاكره، بيجي دور اهم خطوه في العمليه دي، الديفنج. اول ما يحصل اي تحديث، رياكت بيعمل نيو تري للفيرتشوال دوم ويقارنها بالتري القديمه. وهي ببساطه بتكون المقارنه ما بين الشجره القديمه اللي بتكون قبل التعديل والشجره اللي بتكون بعد التعديل. وبيشتغل الالجوريزم التحليلي السريع الخاص برياكت علشان يكتشف الفرق بالضبط. النتيجه زي ما انت شايف في الجزء البرتقالي تحت، only one node actually changed، يعني عنصر واحد بس هو اللي اتغير فعليا في التري كلها. وبدل ما نروح نهز التري كلها في المتصفح، رياكت خلاص بقى عارف التعديلات المطلوبه بدقه في الذاكره. وهنا نوصل للسر الحقيقي والنتيجه النهائيه. التعديلات بتكون خفيفه جدا ومحدوده جدا على الدوم الحقيقي. العمليه بتحصل في مسار واضح، بنبدا بالديف المقارنه في الذاكره، وبعدها رياكت بيعمل باتش بيجهز التعديل المطلوب بس، وفقط التعديل ده هو اللي بيترسل للريال دوم. وزي ما انت شايف، عنصر ال LI هو بس اللي اتعدل، المتصفح مش بيضطر يعيد حسابات التري كلها، هو بيعدل النود دي بس، وده بيوفر عمليه اللي اوت والبينتنج المكلف. وعلشان نلخص الصوره كامله في دماغك، المسار بيمشي كالتالي: الريال دوم هي الشجره الاساسيه والعمليه المكلفه، الفيرتشوال دوم هي النسخه الخفيفه اللي بتعيش في الذاكره، الديف المقارنه الذكيه لمعرفه الفرق بالضبط، الباتش تنفيذ التحديث المطلوب فقط باعلى مجهود. الاربع خطوات دوم هم جوهر الفكره كلها. علشان كده السر مش سحر ولا معجزه تقنيه، الفيرتشوال دوم سريع ببساطه لانه بيتجاهل الاجزاء البطيئه في الذكاء كله بيتلخص في نقطتين: تقليل الكتابه والتعديل المباشر على الريال دوم، طريقه اسهل بنوصف بيها الواجهه من غير ما نشغل بالنا بالتعديل اليدوي المعقد. فالفيرتشوال دوم مش اسرع من الريال دوم بطبيعته، هو فقط بيمنعنا من اننا نعمل شغل ملوش لازمه يتجل الصف. لو فهمت الفكره دي صح، انت كده بقيت فاهم رياكت بيشتغل ازاي وراء الكواليس، او ما يسمى اندر ذا هود. ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه علشان يوصلك الفيديو الجاي، واكتب لي في الكومنت لو عندك اي سؤال، واشوفكم الفيديو الجاي.